يا جماعة احنا ركبنا سيارة ما ندري شنو هي. عبد الرحمن تعرف السيارة شنو؟ لا والله. ما ادري شنو هي، بس اللي شدنا الخريطة مالتهم. هم يستخدمون جوجل وويز وهالسوالف، خريطة خاصة فيهم، بس فيها تفاصيل اكثر من اللي احنا نستخدمه. لا يصير copyright عبد الرحمن تكفى. لا خلاص. يعني شوفوا المسار الاحمر شلون محدد ويعطيه اي مسار يروح فيه. هني شوفوا هذا الخط يبين لك الزحمة شلون راح يكون في احمر بعدين اخضر بعدين، وايد في تفاصيل الحين ما قاعد تطلع بعد. لما يطلع الشارع برا تطلع تفاصيل يعني وايد وايد افضل من البرامج اللي احنا نستخدمها. والسيارة هم فيها مواصفات وايد، يعني فيها طاولة هني، فيها هني قعدنا نتعبث، طلع فيها مساج وكذي، بس كلها بالصيني ومو موجودة عندنا هذه. هني في تحكم حق الكراسي، هني في مكان تحط الايباد ولا الامور هذه. يعني حتى الاضاءة اللي فيها شكلها وشلون تلف كذي مريحه، يعني السيارة وايد مريحه، بس لحد الحين ما عرفنا شنو هي. نحاول نعرف بس لا احنا فاهمينه ولا هو فاهمنا. توقعون شنو نوع السيارة هذه؟ بس هي فان يعني عشان تعرفون علامتها. في عندهم المحقق كونان. محقق كونان؟ يلا شغل نتسلى بالدرب. بس VIP.